Salut les amis, j'espère que vous allez bien كما زدتي وراه بكم فيديو جديد او في درس جديد. قبل ما نبدا تنطلب منكم انكم تابونوا في لاشين تفعلوا الجرس حيت بزاف ديال الناس ما توصلهمش لي فيديو ديالي. علاش؟ حيت ما مفعلينش الجرس. الاشكاليه هي في الجرس. الو فعل الجرس تبقى وصلك ان شاء الله جميع لي فيديو، ما تضيع حتى شي درس حيت الدروس مرتبطه فيما بينها. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو مهم. اذا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تقول راه كتاب القناه ديالي مزيان الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابوني تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم تيخليوني ديما موتيفي تنحط في القناه وتندير حوايج غادي يفيدوكم او نيفو دابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. الوغ كيف قلت لكم درس اليوم درس مهم، ما عليك غير تركز من الاول ديال لا فيديو حتى الاخر ديال لا فيديو وتخرج ليكزارسيس دابليكاسيون وتخليه لي في كومونتير باش نشوف واش فهمتي ولا ما فهمتيش، باش نعرف راسي حتى انا واش توفقت في الشرح ولا لا. الوغ ركز معايا لا عطيك السر. هاد الدرس عنده علاقه بلا كومونيكاسيون. ركز معايا لا عطيك السر. دابا مثلا تكون تدوي مع شي واحد مثلا تيقول لك tu veux des fruits tu veux des fruits تريد ولا est-ce que tu veux des fruits، هل تريد الفواكه، هل تريد الفواكه. انت تقدر تجاوبه. دابا اغلبيه الناس اللي تيكونوا يلاه تيتعلموا لا لونغ تيجاوب تيقولوا وي جو فو دي فروي، وي جو فو دي فروي. جايه شويه ناقصه. قال لك بغيتي الديسير تقول له بغيت الديسير. جايه شويه ناقصه تقدر تقول له وي بغيتو ولا بغيتو. يعني بلا ما تبقى دير هذاك التكرار. بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون اون يوتيليز لي برونون. باش نتفاداو التكرار تنستعملوا الضمائر في اللغه الفرنسيه. الضمائر في اللغه الفرنسيه كاينين بزاف. من بين هادشي غادي نوريكم واحد جوج اليوم ان شاء الله. ديجا شرحت واحد فيهم، غير تنحاول نعاود باش الناس اللي عمرهم ما شافوه يحاولوا يشوفوا تا هما. الوغ ركز معايا لا تكسر. مثلا هاد الفاز اللي قلت لكم مثلا اسكو tu veux des fruits. Est-ce que tu veux des fruits ou là tu veux des fruits tout simplement. Est-ce que tu veux des fruits؟ هل تريد الفواكه؟ هل تريد الفواكه؟ الو فاش نبغي نجاوب ركز معايا. هاد اسكو هادي غير هل، هادي تتمشي. هادي قلنا وتي باش نعرفوا السؤال مفتوح ولا مغلوق. دابا هذا سؤال مغلوق. الوغ تو شنو تتولي؟ ديجا شرحت لكم تتولي جو. هاد اسكو عندها لي ريبونس ديالها سوا وي سوا نون سوا سي. يا اما وي يا اما نون يا اما سي. مثلا غادي نقولوا وي تنحط هذيك جو وي. tu شنو تتولي جو. لو فيرب فولوار جو شنو تيولي في البريزون تيولي جو فو. وي جو فو. اغلبيه غادي يدير هكا وي جو فو دي فروي. وي جو فو دي فروي. حتى هذه صحيحه ماشي ما صحيحاش، غير تتبين بانك يلاه تتعلم لا لونغ. اتفقنا؟ تتبين بانك يلاه تتعلم لا لونغ. مي سي ميو انك تجاوب بهاد لا ميثودولوجي. تبع ما يراك السر. فاش يكون عندك شي سؤال ولا شي حاجه فيها دي ولا دو ولا دو نقدروا نرومبلاسيو بواحد البرونون بواحد الضمير. ندير لكم هذه دائره. تنقدروا نرومبلاسيو هادو كلهم بواحد الضمير اللي هو سميتو اون. بواحد الضمير اللي سميتو اون. عقل هاد اون تيجي ورا السوجي مباشره. مثلا تنقول لك وي تابع معايا تنحط جو وراها تيجي اون تتكمل فو صافي. ما تكتبش فخوي. علاش فخوي هي اللي ترومبلاسات هذه، هي اللي ترومبلاسات بهذا. ولكن هنا عندي تنحذف الاولى وتنديرو اكسون. تنقول لك وي جون فو. وي جون فو لاحظتي زوينه احسن من وي جو فو دي فخوي. وي جون فو نعم اردته. نعم اردته. شفتوا شحال زوينه سهله ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. الوغ هنايا هذا البرونون اون هذا هو الاستعمال الاساسي ديالو. يعني وقتاش نستعملوه بالضبط؟ فاش يكون عندي شي كيسيون فيها دي ولا دو ولا دو تنقدروا نرومبلاسيوه باش بأون. و اون في تيجي ديريكتومون ابري السوجي. مثلا تقول لك وي جون فو نقدر نقول نو. تبدا معايا راه تكسر حيت هنا عندي النفي. هنا شنو عندي النفي. مثلا نو جون. فاش يكون عندي النفي شنو تندير؟ تركز باش نشرح لك ببساطه باش تفهموا حيت في النفي شويه صعيب. مثلا فاش يكون عندك النفي يعني نحاول ندير لكم في الاول عاوتاني جمله بحال هذه باش تفهموا. تنقول لك جو نو فو با دي فروي. هذه جواب العادي. شي واحد يلاه تيتعلم ولا هكا يقدر يجاوب هكا وي نو جو نو فو با دي فروي. بارفي. مي الا بغيت انايا نقول لك لا ما بغيتهاش، قال لك واش بغيتي الفواكه بغيتي تقول له ما بغيتهاش تجاوب تعاود تقول لك نو. انت نتابع غير باش تفهم. تندير جو ديالي ها هي تنجي نو
ها نو نو. دابا ما تجيش اون وراه السوجي، غادي تجي وراه هاد النفي، فهمتوا؟ خصو يجي وراه النفي. اون فو با. ودي في خويا راه تعوضات بون. غير هنايا عندي تيقول لك اذا التقى ساكنان ولا فاش يلقاو جوج ديال الفوايا تنحذفو، تنقول لك نون جو نون فو با، نون جو نون فو با. لا اريد، نون جو نو فون با، جو نون فو با، نون جو نو فون با. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليها. هنا دخلنا اون، هنا دخلنا اون، يعني تقدر تكون فورم افيرماتيف وتقدر تكون فورم نيجاتيف. اتفقنا؟ نون جو نون فو با، جو نون فو با. نقدروا نقولوا جو نون بو بلو. عاوتاني الا بغينا ننفيو باستطاعه، الو حاولوا تعقلوا على هاد الحوايج. اتفقنا؟ حاولوا تنقلوا هاد الشيء باش نوريكم علاقه اخرى او خاصيه اخرى ان شاء الله باذن الله. حاولوا توقفوا نتوما لا فيديو ونقلوا هاد الشيء هذا. يعني قلت لكم فاش تكون عندك دي دو دو نقدروا نروبلاسيوها بالبرونون اون. اتفقنا؟ وتنعوضوا هاد الكلمه هادي بهاديك اون. غادي نحاول نمسح. فوالا. مثلا غادي شي واحد غادي نقول له، مثلا شي واحد غادي نسولو، مثلا انتبه معايا غنقول له tu regardes la télévision. Tu regardes la télévision. Tu regardes la télévision. تشاهد التلفاز. تشاهد التلفاز. الوغ هنا شنو عندي؟ عندي لا. هذا هو اللي بغيت نردو ضمير. عندي لا. انتبه فاش تكون عندك لا ولا تكون عندك لو ولا تكون عندك لي، هادو ثلاثه ولا ال ابوستروف زيد ربعه، هادو بربعه كلهم يقدروا يترومبلاصا بواحد الضمير اللي هو نفسه، اللي هو نفسه تيكون تيجي ورا السوجي. يقدر يترومبلاصا بلا، يقدر يترومبلاصا بلو، على حسب شنو هو اللي عطيتك انا. فهمتيني؟ فهمت انا نفسر لك دابا مثلا هذا فراس شنو فيها لا tu regardes la télévision تتقول لي مثلا وي وي جو شنو هذا لا جو لا regarde. Oui, je la regarde. هنا حيت tu فيها او اس، جو فيها او. Oui, je la regarde. نعم أشاهدها. نعم أشاهدها. اتفقنا؟ نعم أشاهدها. باينة، ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. اتفقنا؟ مثلا نسولك سؤال آخر مثلا Est-ce que tu aimes les enfants? هل تحب الأطفال؟ هنا شنو عندي؟ عندي لي. الوغ الا بغيت نرومبلاسيها باش غادي نرومبلاسيها بلي بطبيعة الحال. شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني باغ اكزومبل وي وي جو لي زيم. وي جو لي زيم. اتفقنا؟ وي جو لي زيم. نون اللي درنا نون نون جو هنا الدراري جو نو لي زيم با. جو نو ليم با. جو نو لي زيم با ولا جو نو ليم با. جو نو ليم با. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ الوغ هنا الدراري الله يعطيكم الستر، هنا فاش نهضروا على هاد الضمائر تيتسموا هادو ضمائر تيتسموا لي برونون بيرسونيل. لو لا لي ال ابوستروف اللي شفنا قبل هذاك تيتسمى برونون اون. هادو سو سون دي برونون اللي مهمين بزاف في لا لونغ فرونسيز، تيسمحوا لي انني نكونيكي، تيسمحوا لي انني نقول دي فراز بواحد لا ميثودولوجي ولا بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس. نظن بان هذا الشرح اللي شرحته لكم غادي يخول لك انك تفهمهم، حيت هذه الطريقه السهله كيفاش غادي تفهمهم وغادي تقدر تكومونيكي بهم وغادي تقدر او نيفو اوسي ديال ليكريتور تكتب بهم تو سامبلومون بور ايفيتي لا ريبيتيسيون. حيت الضمائر تيسمحوا لي باش نيفيتي باش نتفادى التكرار. الوغ ليكزارسيس اللي غادي نعطيكم غتعطيني جوج ديال لي فراز فيهم اون، غادي دير لي سؤال وغادي تجاوبني بأون، سؤال غادي تجاوبني بأون عاوتاني، وتعطيني عاوتاني دو فراز، سؤال وتجاوبني اما بلو ولا بلا ولا بال ابوستروف ولا بلي، وسؤال ثاني عاوتاني بلو ولا بلا ولا ال ابوستروف ولا بلي. اتفقنا؟ حاولوا الوغ غادي يكونوا 8 ديال لي فراز، 4 ديال لي كيسيون و4 ديال لي ريبونس ديالهم باش نشوف واش فهمتي ولا لا، و او ميم طون باش نشوف واش فوزيت كابابل انك دير دي كيسيون اي واش عاوتاني فوزيت كابابل انكم مثلا تجاوبوا على هذوك لي كيسيون تو سامبلومون بلي برون. كان معكم مازنيتي، لا امل نلقى بكم في دروس جايه وفيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.